سكر الحمل شائع جدا خلال الحمل وبالذات في منطقتنا العربية. قد يكون إنذار من الجسم أنه السنوات القادمة قد تكون الإصابة بالسكر من النوع الثاني للست أعلى من غيرها. الحمد لله التعامل مع هذا السكري مش صعب، زي هاي الست اللي شايفينها كيف بتعد طبق من الخضار والفطر واللحوم، طبق شهي جدا يمكن تناوله والاستمتاع فيه بدون ما ترتفع مستويات السكر عندك. الحمية بحد ذاتها بتكفي 80% من الستات المصابات بسكر الحمل إنهم يتعاملوا مع سكر الحمل بدون إضافة أي أدوية أو أنسولين. تذكروا إنه النظام الصحي تاع سكر الحمل هو النظام الصحي الطبيعي اللي المفروض نعمله بحياتنا.